الأصدقاء السلام عليكم. راكم عرفتوا هذا راه مسجد الحسن الثاني. مكاينلاش نقول لكم شنو هو، راه بان لكم. وهذيك كومون دير لا ديك الفخامة ديالو، فهمتي؟ ديك ça se voit peut-être même si j'ai peur de me tromper. حاليا ولا هو لومبليم والشعار ديال الدار البيضاء، وهو هذا المسجد الحسن الثاني. راه انا كيف كان هادشي اللي كنقول لكم انا واقعي بصح، ماشي ما كنكذبش. جو vous assure que j'ai reçu chez moi à une époque. عندي واحد الاخ ديالي عايش على برا. واحد العام كان غاجي جا عندي للدار في رمضان، وشي جزائريين قالوا لي غنلحقوا عليك للدار البيضاء، غادي ندوزو شهر د رمضان في الجامع الحسن الثاني. وكتعرفوا بلا ما غادي نقول لكم مسجد الحسن الثاني في رمضان كي كيكون، راه دي سونتين دو ميلي دو بيرسون، ماشي لي ديزان دو ميلي دو بيرسون، دي سونتين دو ميلي دو بيرسون. بعد النوبات راه كتكون تلحق حتى ل 200,000 بيرسون. شي والحمد لله اللهم لك الحمد. جامي انيا جاي عمر ما وقع شي موفمون دو فول ولا شي بانيك ولا شي حاجه، اللهم لك الحمد، فهمتي؟ آه، والمهم اللي بغيت نقول لكم هو كانوا كيجيو شي جزائريين كيكريو. دوك كاين ديور اللي قبل قريب للجامع كيتكراو مزيان في ايام رمضان، حيت الناس كيبغيو يفيقوا الفجر بكري ويبقاو يديروا التراويح وكل شيء، عاد كيدخلوا لديورهم. وهذا باش نقول لكم كانوا شي جزائريين وجاو ومام طون ما كيعرفوا خويا، وجاو عندي عرضت عليهم الدار، رحبت بهم وبينت لهم الضيافه والكرامه ديال المغاربه. المهم مشاو من هنا ناشطين فرحانين. اليوم انا بغي علاش انا اولا كنبين لكم هنا هذا الجامع، هذا المتحف ديال الجامعه. دابا حاليا اللي كتشوفوه هو المتحف ديال الجامع. هذا الجامع راه فيه مدرسه، فيه متحف، فيه بيبليوتيك، فيه الدراري اللي بغاو بحال شكل سي سيبر، ففيه بليزيوغ، فيه اون ايكول كورانيك، فيه بوكو تشوز. المهم بلا ما نذكروا على المساحه اللي كيشد وكل شيء. ولكن انا علاش بغيت نتكلم لكم على هذا الجامع، بغيت نقول لكم شحال نقام هذا الجامع وشحال من عام هما كيبنيو فيه. جامع الحسن الثاني بدات البني ديالو في 88 1988 وكمل في 93 1993. داروا فيه 5 سنين، 5 سنين فوالا باش الجامع الى ايتي ليفغي. انا كان هاد القضيه ملي قلت داروا فيه 5 سنين اي بي الى ايتي ليفغي، سا مغابيل واحد ان انجينيور، واحد الانجينيور جزائري جا خدم هنا في المغرب. الور واحد النهار انا سولته، قلت لي علاش فضلتي تخدم هنا في المغرب ولا في الجزائر؟ قال لي تسي هنا في المغرب quand il lance un projet كيعطوك ان ديلي دو ليفريزون، داك لو بروجي خصو يكون امباكتي صافي طلع عندي لا دات فيكس خص تليفري. تو ما تليفريش دي بيناليتي دو بايمون، تو باي دي بيناليتي. هادشي قال لك حنا عندنا في الجزائر قضيه ديلي دو ليفريزون ما كاينش. كيعطوك واحد البروجي على عام كتستخدم فيه 3 سنين 4 سنين،
ما كاينش زعما لي موداليتي دو بايمون وداكشي قال لك ما داك السيستم نتوما متبعين السيستم ديال الخارج ديال اوروب. فوالا. بون الور قلت لكم هذا مسجد الحسن الثاني 5 سنين كمل. باش نقام شحال باش نقام ب 350 مليون اورو باش طلع. 350 مليون اورو بالدرهم طلع 3 مليار و800 مليون 800 مليون درهم. 3 مليار و800 ديال الدرهم. 3 مليار و800 ça équivaut à 350 millions d'euros. فهمتي 350 millions d'euros. même pas un demi milliard d'euros. عقلوا على الهضره اللي كنقول لكم. 350 مليون اورو هذا هو باش طلع هاد ثمن هاد الجامع اللي شفتو تبارك الله. هذاك الشيء ديال الرخام وداك الشيء ديال الجليج داك الشيء ديال العود داك الشيء ديال التدلاك داك الشيء ديال زعما سي انيماجينابل. هذا بعدا انا والله فيريتي ملي كنمشي نتسالى فيه وكنمشي نصلي فيه بعد النوبات فهمتي جو كونتومبل هذاك لو ترافاي كي ايتي في فهمتي لو ترافاي l'artisanat marocain et l'art marocain qui a été داك الابداع ديال المغاربه حطوه تما فهمتي حطوه داكشي اللي في قلبهم اللي سو كيزون دون لي زونتراي comme art ils l'ont mis là-dedans فهمتي l'art de bâtir de construire voilà c'est ça تحط تما وش غنقولوا تبارك الله على هاد الناس. الله يرحم اللي مات والله يرحم الله يطول العمر في اللي باقي حي اللي ساهموا في هذا الجامع. فوالا غادي الور سيغتانمون شي وحدين فيكم كيتسائلوا وعلاش كيتكلم لينا اليوم على مسجد الحسن الثاني. بالاخص ملي قلت 5 سنين باش تصاوب 5 سنين و 350 مليون دورو. وقلت لكم عقلوا على 350 مليون دورو سي ميم با ان دومي مليار دورو. اوكي. اذا اليوم بغيت نتحدثكم على مسجد الجزائر. مسجد العاصمة الجزائرية. هادشي مسجد بوتفليقة pour être plus فهمتي pour être plus sérieux المسجد ديال بوتفليقة اللي سيغتانمون انا ما نظنش واش غيصلي فيه فهمتي. انا عقلوا على الهضره اللي كنقول لكم باغا نظنش واش بوتفليقة غيصلي في داك الجامع حيت بوتفليقة الا بقى حي من هنا ل 2020 يمكن يصلي ولكن الاعمار بيد الله فهمتي خصو يلحقها بعدا ل 2020 حيت هذا الجامع مسجد مسجد الجزائر ما غيتليفرا حتى ل 2020. الوغ مانتونون غادي نقطع انا هاد لا فيديو هادي ونوريكم واحد لي زارتيكل على الفضايح و لا كوربسيون الرشوه والاختطافات والفلوس اللي تخونات. زعما هذاك المشروع ديال مسجد الجزائر سي لا بلو غروند ارناك في لو سيكل في هذا السيكل. واش لا يعقل مشروع جامع كاين قام اكثر من 2 مليار ديال لورو. 2 مليار قيمت 20 سبيطار كومبري مجهزه 20 c'est le prix de 20 hôpitaux. Alors j'arrête la vidéo et on passe aux articles concernant هاد الجامع الجزائر.
الشرفة غادي نبداو دابا نوريكم هاد الهضرة اللي قلت ديال قضية 5 سنين وقضية 350 مليون دورو باش نتأكدو واش هاد الهضرة اللي قلت واش بصح أو لا، فهمتي؟ حيت أنا كنمشي نقرا في انترنت، كناخد المعلومات ديالي في انترنت، بالأخص كنمشي لويكيبيديا وكلشي المعلومات اللي كنحتاج كنلقاها تما. هذا المسجد الحسن الثاني. الور هانتوما هنا مكتوبة début de construction 1988, fin des travaux 93. دونك 5 سنين. 5 سنين هاد المسجد تصاوب في ظرف 5 سنين، وتبارك الله راه شتو راه قداش ماشي زعما. الور دابا قضية الفينونسمون ديالو خصني نوريه ليكم. لو فينونسمون ديالو فوالا، اسمحوا لي شويه. الور فوالا باركينغ بيبليوتيك فينونس، لو فينونسمون que voici. Alors, la mosquée a été financée par l'État, une souscription nationale et divers financements d'accompagnement étranger, dont 80 millions de francs français, à l'époque le franc français. Le coût de la construction à la fin des travaux, à la fin des travaux, était de 3 milliards 800 millions de dirhams. 3 milliards 3,8 milliards de dirhams. En dirhams, en euros, vous les divisez par 11, ça nous donne 350 millions d'euros. سمعتوه هانتوما 350 مليون دورو. و الصمعة لاحقة حتى هانتوما 210 متر. 210 متر. فهمنا؟ اتفقنا على هذا الشيء. نمشيو لحاجة أخرى اللي مهمة دابا. غير واحد الحاجة اللي ما قلتهاش قبل، وهو واحد الوقت كنت كنقرا واحد لي زارتيكل في لا بريس الجيريان كيقول لك هذيك لا موسكي d'Alger, la mosquée Hassan de Casablanca a été laissée à l'abandon et les détritus partout، الزبل في كل بلاصة وداكشي. واسمحوا لي نقول لكم اخوتي، راه هذاك الشيء ما منه شيء. راكو شفتو، رجعوا في الاول دا فيديو اللي دابا اللي كندوز لكم دابا الاول ديالها، وشوفوا الارض ديالها وشوفوا لي كوان، شوفوا كلشي واش يبان لكم كاريت واحد في الارض. راه سي دي ديزان اي دي ديزان دو بيرسون كي ترافاي جور اي نوي في لونتروتيان في هذيك لا موسكي، وعندها ان ساكري بودجي مديور ليها، ومن غير حتى هي راه كتدخل الفلوس. كاين هذوك لي سيركوي توريستيك اللي كيداروا فيها pour aller visiter les musées, pour aller visiter, pour faire les tours à l'intérieur de la mosquée, à l'intérieur تحت لا موسكي، باش تسارى تحت لا موسكي وتسارى كاع دوك تشوف لي داك. حيت لا موسكي راه ماشي غير داكشي اللي كيبان لكم، راه كاين توت ان سيكوي توريستيك تحت لا موسكي، فهمتي؟ و راه الغرق الناس يوميا. واحد النهار دزت تما في الصباح مع جويه 8 الصباح، لقيت غير لي كار توريستيك، حسبتهم. وقفت ومشيت هزيت لا كاميرا ديالي كنخدم وكلشي، لقيت 21 كار، 21 كار ديال السياح واقفين تما مع الصباح، مع 8 الصباح، داخلين في لا غروند اسبلاناد ديال لا موسكي وماشيين وكيصوروا. هادوك الناس زعما المهم كيدو تصاور معاهم هادشي. الور هنا دابا نرجعوا شتو، راه انا واخا هكاك راه كندخل الجيري باتريوتيك، كونت دي زارتيكل انتريسون راه كندخل ليها نشوفها.
La grande mosquée d'Alger des graves accusations d'un architecte. واسمعوا لي دابا قراو. هذا اللي كان وزير الاول تبون اللي على 3 شهور جراو عليه فهمتيو. فوالا. وهذا شفتوا هذا قال لهم avant décembre 2017 avant décembre 2017 غادي الناس تصلي في ليسبلاناد ديال الجامع. ما غتصليش لداخل حيت لداخل باقي ما كمل، ولكن هو دابا ديسمبر سالا، هو جونفي تا هو سالا. demain on sera le 1er février وباقي حتى شي واحد ما صلى في داك الجامع باش كتعرفوا. المهم alors le projet de la grande mosquée d'Alger continue de faire couler beaucoup d'encre et cette fois-ci un ex-membre de l'Agence nationale de la réalisation de la gestion de ce projet. Je vais essayer de vous lire ce qui est intéressant dans tout ça. Un projet, à partir de la première ligne, un projet d'une telle envergure a eu un faux démarrage. Les deux, في الأول جابوا الألمانيين والألمانيين ils ont donné le travail à sous-traiter à des petits bureaux. المهم وقع التخربيق جراو على لي زالمون، خداو لي شينوا خداو لو بروجي. لي شينوا قالوا لهم غادي نخدموا فيه 3000 شينوي، صدقوا لي شينوا فعلا جابوا 3000 شينوي، ولكن هذيك 3000 شينوي ما خدموهاش في الجامع ما خدموا فيه غير 600، وال 2400 شينوي كيخدموها في بلاصه اخرى في المشاريع اللي عندهم في الجزائر باش تعرف القوالب فهمتي. Voilà. Alors nous avons découvert que les Allemands avaient sous-traité avec plusieurs bureaux d'études secondaires, ce qui est interdit par la loi, a relevé Chorfi, pour qui le plus grave n'est pas la sous-traitance en elle-même, mais la qualité du travail effectué par un projet d'une telle envergure. Alors, Jamal Chorfi n'a pas épargné le groupe chinois en charge de la construction de la mosquée, qui, selon lui, n'a pas respecté les cahiers de charges, ce qui a causé un retard incommensurable dans l'exécution de travaux. Le projet devait être initialement réceptionné en 2015. Normalement, هاد الجامع كان خصو يكون موجود en 2015. L'entreprise chinoise devait mettre 3000 travailleurs sur le chantier, mais finalement un chantier tournait avec uniquement 600 travailleurs. فهمتي؟ غير 600 واحد. Les autres transitent par les chantiers de la mosquée d'Alger pour aller à d'autres chantiers. Alors هذيك 3000 كتم جايه كتدخل للشونتي ديال لا موسكي وتخرج من الجهه الاخرى وكتمشي دير خدمتها في المشاريع الاخرى، كتمشي يخدموا في لي زوتوروت، كيمشيو يخدموا في حوايج اخرين اللي دوك لي بروجي اللي شادين لي شينوا باش تعرفوا. هاد الجزائريين هاد المسؤولين الجزائريين sont tellement cons, ils se font avoir par n'importe qui vient, ils se font avoir فهمتي. ضحكوا عليهم الشناوه، كلا لهم رزقهم، داو لهم الملاير. ها لو بروميي ارتيكل. ما كذبتش عليكم ملي قلت لكم راه قيمت 20 مستشفى. La grande mosquée d'Alger, un projet pharaonique qui coûterait au moins l'équivalent de 20 hôpitaux. قراو معايا هاد la ligne, la première ligne. Hein? L'idée était de construire l'une des plus imposantes mosquées du monde musulman.
et surtout هي اللي مشكلة et surtout plus importante que la mosquée Hassan II à Casablanca اللي ضربهم على المغرب فهمتي هذوك السلطات الجزائرية عندهم عرفتي المغرب كيشوفوا كحل فهمتي le minaret à lui seul doit dépasser celui de sa rivale maghrébine زعما ديك ديال الدار البيضاء فهمتي de 55 mètres pour culminer à 265 ou 270 mètres وما غيلحقش ليها 270 متر حيت راه نقصوا منه في الطول ديالو فهمتي حيت لقاو صعوبات بدا كتشق من الفوق فهمتي بداو كيتشق ليهم ودابا غنقصوا منه نقصوا من الطول ديال لو بيناري فهمتي voilà pourtant rien ne s'est vraiment passé comme prévu voilà احنا زايدين هذا المسجد ديال الجزائر النهار الاول ملي يلاه تبنى غادي يتبنى في 2012 ملي بغاو يبداو فيه سعروه بمليار واحد ديال الدولار المليار تكالوا الفلوس راه باغا تزاد فوق داك المليار 2 المليار اخرى راه غتزاد هاند La mosquée d'Alger, le gouffre financier pourrait engloutir 2 milliards de dollars de plus. Machi, il va coûter 2 milliards. Là, c'est 2 milliards de plus que le coût initial, qui était de 1 milliard. Ce qui veut dire que bientôt, les 3 milliards seront dépassés. فهمتي؟ ها اللي بغيتكم تفهموا. Voilà. حنا نمشيو نقراو l'article. Il convient de rappeler qu'initialement, en 2012, l'édifice ne devrait coûter qu'1 milliard de dollars. Mais c'était à une époque où les caisses de l'État algérien étaient pleines. 5 ans plus tard, le trésor public algérien a déjà déboursé le double du montant. C'est-à-dire, دخلوه في 2 المليار. كلاو في الأول مشروع il était prévu de dépenser 1 milliard. Mais 3 ans plus tard, en 2000, attendez voir. Oui, voilà. 5 ans plus tard, le trésor public algérien a déjà déboursé le double du montant prévu. C'est-à-dire, en 2017, القضية لحقات 2 مليار دو دولار ولكن باقي لا فينيسيون ولا فينيسيون راه تقريبا il faut compter entre 30 et 50% de la valeur du projet فهمتي بوغ باش تصلح داك الجليج ودير داك الناقش ودير داك الشيء راه خصك au moins la moyenne disons 40% du projet فهمتي voilà alors هاد لا موسكي راه داخله في 4 المليار دونك il faut facilement واحد 1 مليار et demi de plus باش هاد لا موسكي تكمل فهمتيو اش جاب هادشي اللي بغيتكم تفهموا باش تعرفوا اشنو هي لا كوربسيون là c'est la vraie là c'est de la pure corruption de la vraie corruption زعما comment dire le comble de la corruption ouais la vérité un projet qui au départ mais même 1 milliard c'est énorme 1 milliard c'est énorme par rapport à la mosquée Hassan II qui est un joyau architectural من ناحيه الخدمه واش غتقارن ليا الخدمه اللي دارت واش غتقارن ليا هذاك المسجد ديال الجزائر مع المسجد ديال الحسن الثاني ديال الدار البيضاء مي سي هذاك الشيء الخدمه اللي دارت لداخل لا يعقل راه سي ان بيجو سي لورفيفر فهمتي سي اون اورفيفري
راه اش غنقول لكم، لو طرافاي كي ايتي في لو بوا كي ايتي ترافايي داكشي راه العجب. نزيد لكم واحد القضيه اللي نتوما شحال من واحد هادوك الشياته بغيت نقولها ليهم، نقولها للشياته. نتوما اللي كتجيو بعد نوبات كتكتبوا ليا كتقولوا ليا المغاربه كيحارقوا الجزائر كيخدموا، انا نقول لكم نزيدكم واحد القضيه. Je vais vous informer, messieurs les Algériens, qui n'arrêtez pas de critiquer. Et ça, et ce que je vais vous dire, ce n'est pas officiel. من تحتها حيت ما عندكمش الوجه علاش تحشموا l'ambassade d'Algérie au Maroc. C'est devenu un centre de recrutement de zlégia, de plâtriers, de personnes, le marbre. Tous les artisans marocains qui ont un métier dans le domaine du plâtre, dans le domaine du zlij, dans le domaine du travail du bois, dans le domaine qui travaille le marbre, كيطلبوهم ويزوقوهم في l'ambassade algérienne au Maroc et recrutent des personnes marocaines pour qu'ils aillent travailler la mosquée d'Alger. Et ça, les Algériens ne le savent pas. Et qui sont très très bien payés parce que ce métier-là, les Algériens ont des métiers les Kangoul, mais les Algériens. Ils savent que les Marocains sont forts dans ce domaine et moi je ne vais pas vous l'apprendre que les Marocains ont bâti, ont construit, ont travaillé dans plusieurs mosquées à travers le monde, dans des pays arabes, dans des pays africains, ou même en France, la mosquée, شحال من mosquée en France, شحال سميتو المغاربة هما اللي كيخدموا les mosquées، هما اللي كيزوقوهم، هما اللي كيصوبوهم، فهمتي؟ والجزائر عارفين هاد الشيء، ولكن ما قدروش يقولوها باش الشعب ديالهم ما تجيهمش حشومه، فهمتي؟ ما تجيهمش حشومه. الوغ هادوك الشياته اللي كتجيو تحلوا عليا فمكم كتقول لي المغاربه اللي خدامين عندنا، هذوك خدامين حيت نتوما بغيتوهم، الحكام ديالكم لكم هما اللي بغاوهم وعندهم ان ميتيي que vous n'arrivez pas à exercer. Voilà. On passe à autre chose. En 2015, الجزائر commandate et puis je ne sais pas, mais moi je ne pense pas que l'Iran a offert. C'est plutôt l'Algérie qui a commandé. واحد الزربيه ديال 1 هكتار 10000 متر كاري كومونداتها لايران بو خدموا هذيك الزربيه خدموها وصيفطوها للجزائر. الجزائر توصلوا و على ليبوك اون 2015 كان ممنوع كانوا قضيه لي ليسونس، ممنوع تدخل شي حد، ممنوع تدخل الزرابي ممنوع يدخلوا من الخارج، وداروا ان ديروغاسيون لوزاره الاوقاف والشؤون الاسلاميه باش سمحوا لهم دخلوا الزرابي من ايران 10000 متر كاري، هي قيمه قطار ديال الزربيه دخلوها فاكتوري فريمون بواحد الثمن باهظ ملي ايران كتخلص في الزربيه في قطار ديال الزربيه. Ce n'est pas un cadeau. Voilà, je préfère le dire tout de suite. Mais c'est simplement هذيك الزربيه ناضوا داروها مشاو داوها المينيستير دي حابوس دي زافير اسلاميك، المينيستير دي زافير اسلاميك ديال الجزائر، وحطوها وما داروش ليها ما داروش لازم لا كليماتيزاسيون الدواء وداكشي. الور ها نتوما شو وقع؟ Le tapis de la grande mosquée d'Alger rongé par les rats. فهمتي؟ كلاوها الفيران
قطعوا الفيران فهمتي. يفون كوموندي انكور. راه كيقول لك بلي بعد النوبات كتعرج من جهه وكتبقى ديما ديما حيت ما كاينش. سي دي انكومبيتون فهمتي. سي دي انكومبيتون. سي دو نيمبورت كوا. Chacun veut y mettre du sien et rien ne réussit. Fahmti, voilà, c'est ce qui se passe, voilà. À quelle date la grande mosquée d'Alger sera-t-elle enfin inaugurée? À Alger, personne ne risque à donner une échéance précise. Sa construction entamée depuis 7 ans n'est toujours pas terminée. Outre ce retard, cet édifice religieux en chantier doit faire face à un autre problème. Son tapis iranien mesurant 1 hectare, le plus grand tapis du monde, importé d'Iran par les autorités algériennes, a été rongé par les rats, rapporte Alger. المهم والمهم هادشي راه كيضحك بلا ما غنبقاو. ها الزربية. La grande mosquée d'Alger. Acquisition du plus grand tapis du monde en pleine crise. L'Algérie veut tout faire. كلشي عندها هي كبير. عندها le plus grand du monde, le plus grand جامع du monde, le plus grand tapis du monde, le plus grand أي حاجة c'est le plus grand. المهم هانتوما الجامع اللي باقي كاع ما قال لك هو قرب يسالي. فهمتي. En ces temps de crise, le gouvernement s'offre le luxe d'acheter le plus grand tapis du monde pour équiper la plus grande mosquée d'Alger. La grande mosquée d'Alger. Une commande requérant une entorse à la réglementation, puisque le produit est interdit d'importation. Le gouvernement a décidé en 2015 d'acquérir. Donc c'est le gouvernement algérien qui l'a acheté. Un petit, bon, le prix, je ne sais pas pour le moment combien c'est, mais bon, on le saura plus tard. On continue notre balade rigolote. اللي كتضحك. المسارية الضاحكة. Alors la grande mosquée d'Alger. Le tapis iranien rongé par les rats. وانتم اش عباد الله. باقي كاع ما كملتو. شحال من عام باقي لكم عاد تكملوها. وشارينو ان 2015 الزربيه. شارينو قطار ديال الزربيه. وفي الاخر اشنو درتو الخير في الفيران والطوبات. المهم bon la vérité l'actualité algérienne on se marre hein. La grande mosquée d'Alger ne verra pas le jour de sitôt. Lancé depuis près de 7 ans, le chantier titanesque s'éternise et aucune autorité ne semble en mesure de préciser sa date de livraison. Pour sa part, le tapis géant iranien destiné à recouvrir la gigantesque salle des prières a été rongé par les rats. فريمون راه ما انا عرفت في الاصدقاء الجزائريين. شحال منكم كيتعرفوا ديك لا تور دو بيز. لا تور ديك سمعة بيز اللي كاينه في الطاليان. هي واحد السمعة عوجة. سمعة مقد elle est pas perpendiculaire au sol. Elle est légèrement pensée, peut-être que de cycle, peut-être. Ils ont tout fait pour essayer de l'équilibrer, de la maintenir pour qu'elle ne penche pas plus. باش ما تحاولش تزيد تعوج كتر. دايرين ليها دي فيغان، دايرين ليها موم. شحال من عام هما خدامين فيها واحد لا تور. فهمتي. واحد لا تور كاينه في بيز، لا فيل دو بيز. والمهم سميتها la tour de Pise. Elle est connue pour être tordue. Vous pouvez aller vous documenter sur internet. قلبوا la tour de Pise وغتعرفوها. C'est une tour qui est tordue, qui n'est pas droite. Alors c'est exactement pareil. هذيك la tour de Pise les assurances, les assureurs ممنوع. ما كاينش شي assureur اللي يقبل يسوريها.
يمكن من واحد 10 سنين، من 15 عام، من 20 عام. On sait pas quand est-ce qu'elle va tomber. فهمتي؟ Alors les assureurs ne veulent pas prendre de risques. Voilà. Alors c'est exactement pareil pour هذيك لا tour ديال جامع الجزائر. Les assurances ما بغاوش يسوريو ديك السمعة ديال وهي باقي كاع ما تبنات وبدات كتشرد، بدات دوك لي فيسور بداو كيبانو فيها باقي كاع ما تسرد. Alors on va essayer de nous documenter là-dessus là. هنا على قبل la corruption hein. On va parler là. L'architecte Halim Faidi a dressé un diagnostic dans l'appel du projet de construction de la mosquée d'Alger. Il a mis en lumière plusieurs anomalies entourant sa réalisation. Il a notamment mis en exergue des décisions ayant servi de diversion pour des opérations de surfacturation, ceci se chiffrant à plusieurs centaines de millions d'euros. Alors, c'est des centaines de millions d'euros. Des centaines de millions, c'est des milliards de dirhams et des milliards de dinars de surfacturation. Qu'est-ce qui se cache derrière le limogeage du directeur de l'Agence nationale de réalisation de gestion de la grande mosquée d'Alger, Mohamed Ghichi? Là, c'est tout un truc, une magouille aussi de ما بغاش يتحمل المسؤوليه، صدقوا جارين عليه فهمتي، وكذبوا على بوتفليقه. بالاخص طبون هو اللي كذب على بوتفليقه، قال لي الي رياليزا 95%، فهمتي، وهي في باقي عاد لا موسكي خصها الغرق الفلوس باش تكمل، كذوب، فهمتي. داكشي علاش تا هو طبون جراو عليه. هنا واحد الوقت كنا كنسمعوا باللي هذيك لا موسكي دالجي غادي توجد en 2016. من بعد قال لك le printemps, le premier trimestre 2017. ملي لحق le premier trimestre 2017 قال لك avant la fin de l'année décembre 2017 غادي يصليو في ما يصليوش، غادي يصليو في لا غروند، في لو غران فان ليسباناد، ماشي لداخل، حيت الداخل باقي ما كمل. هاو سالا 2017 حتى حد ما صلى لا لبرا ولا لداخل. دابا 2018 كله طيروه، 2018 كله مشات، ما ولاو كيتذكروا. دابا انت قرا لو بروجي ليفري دون سون انتيغاليتي افون فان 2019، ما بقاش دابا 2017 و 2018 خلاص ما حيدوهم الطريق، فهمتي. Le ministre de l'Habitat et de l'Urbanisme de la ville, Abdelwahid Tmar, a indiqué samedi lors de l'inspection des travaux de la réalisation de la grande mosquée d'Alger que le projet sera livré dans son intégralité avant fin 2019. هانتوما دابا من 2016 2017 2018 2019 4 سنين، 4 سنين عباد الله. Grande mosquée d'Alger, probable livraison fin 2017. واش انا غنسول دوك الناس صحاب العاصمه صحاب الجزائر، كان شي حد فيهم مشى صلى في 2017؟ واش الجامع ديال العاصمه الجزائر كمل؟ واش مشاو صلوا فيه الناس؟ هانتوما مكتوب هنا فان 2017. ايوا فين هي 2017؟ سالات تقادات، حنا 2018. ايوا اشنو؟ ودابا باش نكمل الفيديو ديالي. الله هاد جمال الشرفي هو اللي كان مسؤول على المشروع تما. A en outre accusé l'ancien ministre de l'Habitat dont dépendait le projet d'avoir fourni de faux chiffres sur l'état d'avancement du projet. Tebboune avait menti au président de la République en lui avançant en 2016 un taux d'avancement des travaux
à hauteur de 95%. En 2016 راه كانوا كيقولوا للبريزيدون، حيت هو مشلل ما كيخرج ما والو، كيجيو كيكذبوا عليه، كيقول لها صافي قربت تكمل، راه بقات فيها 95%، بقات غير 5%، بعد غدا راه غتسالي. فهمتي؟ تكمل هذا الجامعه يكمل هاد الشيء. راه سيتي en 2016. Alors قراو. C'est d'ailleurs ce qui m'a poussé à démissionner, a précisé Jamal Chorfi, pour qui ce projet gigantesque n'a pas été réalisé selon les normes. Selon lui, le projet ne sera pas achevé totalement avant 2020. ما بقاتش 2019 راه ولا 2020. فهمتي؟ من 2020 الى بقى oh là là. C'est marrant quand même, hein. 2020 بوتفليقه يدوا اتوندر باش يصلي فيها، الا بقى حي من هنا ل 2020. فهمتي؟ الاعمار بيد الله. فهمتي؟ وتخيل دابا elle était annoncée باش غتكمل في 2015. 2016 دازت، 2017 دازت، 2018 هي قتلوها كاع ما دووش عليها، قالك 2019. دابا هي لحقات ل 2020 و لي مليار دو دولار كيتكالوا. فهمتي؟ واش دابا عباد الله هذا المسجد الحسن الثاني طالع ب 350 مليون دورو. واش دابا نتوما غتقولوا لي كاين هاد مسجد الجزائر il fait 10 fois la mosquée Hassan II? Jamais de la vie. Et pourtant, si vous multipliez 350 millions de dollars ou d'euros, ou 400 millions de dollars, multiplié par 10, ça fait 4 milliards. Alors, جامع الجزائر الحق ال 4 مليار. واش عباد الله، واش هذاك الشيء اللي تخسر، داك الجمال، اش غنقول لكم، هذاك راه خصكم تجوا تشوفوا، الجزائريين اجوا شوفوا داك المسجد الحسن الثاني باش عينيكم تغسلوهم وتشوفوا على عينيكم داك الشيء اللي تقال لكم راه كذوب. داك عرفتي اش غنقول لك؟ سي راه c'est un chef-d'œuvre, la mosquée Hassan II, et jamais vous n'égalerez jamais la mosquée d'Algérie واخا كبر منها، واخا يا اولا دايره بحال القشله د العسكر. هذيك لا موسكي ديال الجي جو vous assure quand vous la voyez d'en haut on dirait قشله، une caserne militaire avec une tour de guet pour surveiller, c'est tout. Voilà, c'est tout. C'est un truc qui est carré, il y a pas d'archi. C'est un truc carré, il y a pas ماشي واش الديكور ديال مسجد الحسن الثاني نصو في البحر ونصو فوق الارض. راه سي داكشي. المهم الاصدقاء، moi je vous ai fait هاد لا فيديو juste pour toujours continuer sur نكمل على قضيه هذوك الحكام الجزائريين، باش انا اشنو هو الغرض ديالي ملي كندير هاد لي فيديوهات، كنوري للجزائريين الحكام ديالهم اش كيسواو، هاد الناس اللي كيحكموا في الجزائر وفلوس البلاد فين مشات. ملي كتشوف ديك لوطوروت كتلحق كدا 20 مليار دولار، هي ما كتساويش 4 ولا 6 مليار ديال الدولار. ملي تو هذوك زعما باش تعرفوا التبذير ديال هاد الحكام اللي عندكم. فهمتي؟ وباش بغيت vous informer باللي كوم جافي دي، ملي كيف قلت قبل في واحد الفيديوهات ديالي، لو كان شديتو غير واحد الولد عنده 10 سنين تقولوا لي هاك سير هاد البلاد الجزائر، راه والله ما نكذب عليكم الا كان غادي يمكن ليه يسير احسن من بوتفليقه وصحابه. فهمتي؟ بوتفليقه كاسكيلافي غير لقى فلوس موجوده في كطيح جايه البترول لاحق، كان واحد الوقت البترول لاحق حتى ل 150 دولار. فهمتي؟ والفلوس كتكب على الجزائر، وبرك هاك فيما كيتحل شي فم كيسدوا بالفلوس،
فيما كان شي بارتي بوليتيك يهز الراس كيقول هاك سد، فيما كانت شي اسوسياسيون تهز الراس هاك، لي شومور دو سود هاكو سكتوا، لوبوزيسيون هاك سكتوا، الصحافه الي هاكو خذوا توت لا بريس، لي ميديا هاكو كلكم، وحاجه وحده نطلب منكم وهو المغرب dénigrer le Maroc, essayer de parler de l'affaire du Sahara. C'est comme ça. L'Algérie, c'est ça. L'Algérie a tout fait. Elle a créé l'affaire du Sahara. Elle l'a maintenue. Elle a بحال واحد العافيه شاعله وبرا كدير فيها العود. ما بغاتش تخليها تطفى l'affaire du Sahara، ما بغاتش تخليها تطفى وبارك. هو علاش؟ باش تلهي الشعب ديالها باللي ها انتم دوك المغاربه راه باغيين لينا، راه باغيين لينا، فهمتي؟ وحنا خويا ما بغينا لكم والو، حنا بغينا غير بعثنا غير التقار، ماشي حنا اللي كنجبدوكم، راكم نتوما اللي تابعيننا، فهمتيو؟ و وكنقول كاين بيان سور يا جو سي كي يا certains d'Algériens qui se disent bah ils se posent des questions sur ce que pourquoi cette animosité entre Marocains et Algériens. Mais moi je suis là juste pour dire aux Algériens, écoutez, là ce n'est pas nous qui sommes en train de vous agresser. Moi, je suis là, je ne fais pas des vidéos contre les Algériens. Moi, je fais des vidéos contre le pouvoir algérien. J'essaie de vous montrer les tares du pouvoir algérien.